هو انا استعملت لقاح البست يمكن من اول الناس اللي استعملوه على مستوى مصر. هو لقاح مميز جدا لاحداث المناعه اللي تصد مرضين يعتبروا من اخطر امراض اللي موجوده في مجال الدواجن عامه. هو صراحه احنا بعد ما حصل الوبائيات اللي حصلت عندنا لاحظنا ان هو بيست يمكن من اكتر اللقاحات الموجوده في مصر اللي عملت فعلا صد الى حد كبير جدا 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 من العتره المستحدثه حديثا اللي هي اتعزلت حديثا اللي هي H5N2، وكان نتائجه معقوله جدا جدا بالنسبه للفيلد داخل اللقاح داخل الفيلد المصري. هو يعني ايه يعني سهل جدا جدا يصد، وفي نفس الوقت ايزي قوي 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 في الاستعمال. يعني انت ما بقابلكش مشكله الكلكعه، يعني بتيجي تلاقي السيمتريه بتاعه اللقاح كله ممتازه جدا، تحس ان هو بيأدي النتيجه بتاعته وبدون ما يرهق الفرخ ذات نفسه. Vet Medica, Power of Confidence.